السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ طيبين؟ منورين؟ الحمد لله. تحية سيدي وسيداتي من الحديدة الحديدة سونسيتي والموت عليكم. هذيك خطره خدمت لكم مركز الليمون، دوك نخدم لكم مركز البرتقال، مركز تشينا. bon، تسحقوا في les étapes، تسحقوا في الشربات، تسحقوا في التحليات، تسحقوا في كلش. bon، نسحقوا 600 غرام سكر، نسحقوا كيلو تشينا، ونسحقوا قشور تشينا. تشينا نحيو كاع قشور تاعها ونعصروها. نبداو على بركة الله ونعصرو تشينا تاعنا. حنا عندنا عصارة manuelle، نتوما عندكم عصارة électrique، هذيك هي الصح. بعد ما عصرنا التشينا تاعنا، نديرو التشينا تاعنا في الصونة ونخلطو لها قشور تاع التشينا هذوك اللي خرجناهم، ونديرو 600 غرام تاع السكر سيداتي ونخلطو سيداتي، نخلطو حتى يذوب السكر. وانت راكي في الكوزينة تخدمي شغلك، حطيها بجهة من داك وراكي تخلطي، دوري شوية روحي عاودي ولي زيدي خلطي شوية باش ما تكرهيش. من ذاك راكي تخلطي بركا، غطيها ونخلوها 24 ساعه، ومن ذاك تفقديها راكي تخلطي. سيداتي، مركز تاعنا تاع تشينا نصفيوه. سيداتي، ها مركز تاعنا تاع تشينا هذا، نجمو نخدمو به الشربات، نجمو نخدمو به تحليات، نجمو نخدمو به كلش. ها هو بالطبع، وهذو القشور ما نرميوهمش، هذو ما فاني نخبيوهم ونديروهم للتحليات كذايا في منايا، نخدمو بهم ال jus، نخبيوهم ونخبيوهم في فريجيدان. سيداتي، وديروا j'aime و abonner وحركة الاكسبلور. الموت عليكم يبكي اللي ما جربش ال recette تاعي. رمضان مع الشيف قادر يجوز بالطبع والشان، خلي recettes ساهلين وغير جديد. قال لك chaque jour كاين جديد، ادخل ميدانك وكون صنديد. ودعموني في قناتي على اليوتيوب الشيف قادر يحيوي، ونموت عليكم. يخرج لكم ريتلا. هيا تهلاو، bye.